رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم سبحانك يا لا إله إلا الله سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطايات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع العصوات يا عالم الخفيات يا دافع البريات سبحانك يا لا إله إلا المحسنين يا خير المحسنين سبحانك يا لا إله إلا يا من له القدرة سبحانك يا لا إله إلا الله يا رضوان يا غفران يا سبحان يا من كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لحيلته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشققت الجبال من مخافته يا من قامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرض بالبلايا يا منتهى الرجايا يا منزل العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البرايا يا مخلص العسراء سبحانك يا القضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك يا لا إله إلا الله سبحانك يا لا إله إلا ما شاء الله خلصنا من النار يا رب يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونس عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند يا كاشف القرون يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا عنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا إله إلا يا معين سبحانك يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا إله إلا
مزين يا معلم يا مقسم سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في صدره لطفه قديم سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسعد إلا عفوه يا من لا ينظر إلا لا إله إلا الغوث الغوث ما شاء الله يا فارس الهام يا كاشف الغام يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق يا علي يا وكيل يا غني يا مليك يا حفي يا ربي يا زكي يا بديع يا قوي يا ولي سبحانك يا ما شاء الله يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث يا ذا النعمة السابقة والمنيعة سبحانك يا رب الله الغوث يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم العبرات يا مقيل العثرات اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث ما شاء الله يا إماد من لا إماد يا أمان من لا أمان لا سبحانك يا الغوث الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا عاصم من استعصم يا راحم من استرحم يا غافر من استغفر يا ناصر من استنصر يا حافظ من استحفظ يا مكرم من استكرم يا مرشد من استرشد يا صريق من من لا ينام يا دائما لا يكون يا حيا لا يموت يا مالكا لا يزول يا باقيا لا يفنى يا عالما لا يجهل يا صمدا لا يطعم يا قويا لا يدعو سبحانك يا راشد يا باعث يا بارئ يا دار يا نافع سبحانك يا لا إله إلا
الغوث الغوث يا جليل يا عزة من كل عزيز سبحانك يا الغوث الغوث يا كريم الساق يا عظيم المال يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا إني أسألك باسمه يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا علي يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء سائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من لا إلا إليه يا من لا منجا منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا هو يا من خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين يا فاتر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر سبحانك يا الغوث الغوث واحيا يا من خلق الزوجين بين الذكر والأنثى سبحانك يا الغوث الغوث একসাথে পড়তে হবে একসাথে তাহলে সুন্দর লাগবে ইয়া মান ফিল বাবু ইয়া মান ফিল নারি বাবু সুবহানাকা ইয়া লা ইলাহা ইল্লা يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من مصنوع يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير نور يا نورا قبل كل نور
يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله نور سبحان الله لا إله إلا الله الغوث يا من فضله عميم سبحانك يا لا إله إلا الغوث ما شاء الله اللهم إني يا مسهل